نشوفوا quelqu'un il بغى يخدم معنا نشوفوا هاد لا كورب s'il veut nous aider باش نديروا لا كونستركسيون. انا حطيت دابا لي زيليمون المهمين، حطيت دوك لي بوين المهمين. دونك غادي نزيد هنايا وي وسيله وي. دونك هنا 2، دونك ليماج دو 2 هي موان 1 باش ندير دوك القيم المهمين. يلا غادي نشوف وسيله. وي وسيله. Monsieur a fait واحد لا كيستيون. وي هاد اف بريم دو 1 اللي كالكوليتي est égal à -3 مسيو باش نخدموا بها في كاع باش نحدوا لي طونجونت ولا غير بوين دانفليكسيون؟ لا في كاع لي طونجونت، يعني بلا ما نكونوا بلا ما ديري ليكواسيون، لان دابا انا ما محتاجش ليكواسيون، ما طلبوها لياش. دابا الا طلبوا لك ليكواسيون خصك تحطي ليكواسيون y égale f prime. دونك الا ما طلبوها لكش tu peux construire directement. كنحسب f prime مثلا في واحد لو بوين مثلا a، كنحسب f prime دو a ياك وي، ومثلا افترضوا لقيتو هو 2، اذا كنكحز ديما ب 1 بون اونيتي، وهاد 2 هذا هو لو نومبر دو با اللي كندير فيرتيكالمون. هنا لقينا اف بريم دو 1 هي موان 3. وي دونك ا بارتير دو سو بوين هذا اللي كاين هنا كحزيت ب 1 وبويسكو عندي موان 3 هبطت لتحت موان 3. باش نلقى لا طونجونت هاد لو بوين اللي كنوصل ليه كنغولييه مع لو بوين الاصلي اللي بديت به. داكور. وكيعطيني لا طونجونت، وما كنرسمش لا طونجونت كامله، رسمت هي داك الجزء اللي فيها. صافي. ميرسي مسيو ميرسي. جو بري ماشي مشكل. يلا بقى معايا انا وسيله، بقى معايا وسيله. صافي حصلتي. الو ماشي مشكل. نرجعوا لو طابلو دو فارياسيون. شوفي معايا عندك لو طابلو فارياسيون قدامك ياك؟ نقلتيه؟ بلاتي لو طابلو غادي ندير هنايا المختصر المفيد ديالو من موان لانفيني حتى الموان ديال 0 حتى 0، من 0 ل 2، من 2 بلس لانفيني. لقينا لا فونكسيون بتكون كرواسونت ديكرواسونت او كرواسونت. هنا من موان هنا فوا لانفيني موان لانفيني. ليماج دو 0 هي 3، ليماج دو 2 هي موان 1 وهنا بلس لانفيني. اذا حنا à l'aide de cette donc de ce tableau de ces variations نحاولوا نرسموا ديك لا كورب. ولكن بيان سور لا كورب ديالنا راه ما غاديش تكون دايره هك بحال هاد لي فلاش. نو غادي تكون كوربي هذيك بالنسبه لينا حنايا، تكون عندها واحد لا كورباتور. اذا نشوفوا في هذا الفوازيناج لو كومبورتمون دو لا فونكسيون في هذا الفوازيناج. لا فونكسيون اش كتم جايه من التحت ياك؟ من التحت يعني غتم جايه من الموال انفيني. ها هي من الموال انفيني 3. اييه، ولكن هذيك شنو هي لا فاسون باش غادي تكون جايه؟ واش غادي تكون جايه تل 3 تل هنا؟ واش غادي تكون جايه هاك؟ كيفاش جايه هاك كومون؟ كيما درتيو الاول. في الاول غتكون جايه دون فورم ديال بارابول ياك؟ بارابوليك. d'une forme parabolique. Oui. D'accord? Voilà. Et à noter une chose, les f de x, des informations qui peuvent être utiles بالنسبة لينا حنايا. Donc x au cube moins 3x carré plus 3. L'image, il a l'image de moins 1 ou l'image de 1, غنلقاهم donc تقريبا l'image de moins 1. l'image de moins 1 شحال هي l'image de moins 1؟ moins 1 هي دونك لان غنلقاو ان بروبليم هنايا فاش نقدر عرفتي فين دابا. اذا لا فونكسيون هنايا في هذه البلاصه هذه غتكون اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني. دونك غادي تكون لا برونش سوا دايره هكا سوا دايره هكا. اتون افي شكون هو اين هو واحد فيهم اللي غنختار، هذا الاول ولا الثاني؟ الثاني. فوالا الثاني. اذا غادي تكون بحال شي بارابول، غادي تكون بحال شي برونش دون بارابول. داكور باردون انا غادي نحاول نرسم مزيان واخا سي ديفيسيل بالتابلت، ولكن لا شنو ندير انا واحد القضيه كاع ياك هي غادي تطلع il va donc jusqu'à هاد لا فالور 3 هنا طونجونت يعني غادي لا طونجونت اوريزونتال الا كانت ان اكستريموم كتضرب فيها وترجع. اذا غادي بلاتي انا غادي ندير بالعكس.
ها انتم فوالا غادي تكون سي كوم سا تقريبا. انا البروبليم اللي كان عندي دابا اللي كنقلب عليه هو il va passer par où. هذا هو لا كيستيون. moins 1 il a calculé f de moins 1. ولكن اف دو موان انا فاش حسبتها دابا محال ما عطاتنيش زيرو. جي با تروفي زيرو. الوغ ابخي بجوجيبرا اون فا فوار شنو هما لي. المهم انا ما عنديش اون انفورماسيون دونك حنا كنديروا لا لور اون فا لا فير باسي. عرفتي العام الجاي فوز الي ريزودر هذا البروبليم ديال هذا المشكل ديال هذا الباساج التقاطع مع محور الافاصيل غادي تحلوه العام الجاي ان شاء الله. ملي غتقرا واحد لو تيرم سميتو لو تي في اي عرفتي اش غادي يقول لك انتما اون فا با تروفي اكزاكتومون لا سوليوشن. هو تيقول لك مثلا مونطري كو هاد l'équation f de x égale à 0 va admettre une solution entre مثلا غيقول لك entre moins 1,5 et moins 1. يعني غادي دوز بين تيقول لك غادوز بين هنا وبين هنا دونك انت دوزيها في الوسط بيناتهم تنقدروا صافي يعني دون مانيير ابروكسيماتيف. D'accord. Donc, on ne va pas s'intéresser à la القضيه دابا. حنا اللي مهم عندنا بعدا نشوفوا لا كونستركسيون د لا كورب كيفاش. وي نشوفوا يسرى عندها شي كيستيون. ميرسي وسيله. لا مسيو انا بغيت غير حيت فاش قلتي لنا استاذ نحسبوا اف ديال موانزا لقينا هي موانزانيت. اذا ماشي حتى زيرو. كيدوز هي من موانزا ماشي زيرو نعم استاذ هاد لا كورب اللي بلو سيل نعم واش ما ديزاش من موانزا بالنسبه لا ما غاديش دوز موانزا. ما غاديش دوز موانزا غادوز جو بونس غادي دوز قل من موانزا. قل موانزا. بلاتي حنا عرفتي غادي نديروا واحد القضيه نحلوا حنا كاع ولا خليت حتى الاخر حتى لا فا ما بغيتش انا نحرق هاد لا كورب ديالنا حتى الاخر ونشوفوا بجوج بغا شنو غادي نلقاو صافي. واخا مسيو حنا المهم عندنا هنا هو لا لور. شكرا بزاف ميرسي. يلا شكون اللي كمل لي لا كورب؟ ها هي لا كورب قدامكم شكون اللي كملها لينا؟ اسمحوا لي غادي نعاود فوق هاد لا كورب بلو جون فوالا باش تكون مفرزه على هذوك لي طونجونت اكسيتيرا. فوالا باردون. يلا شكون اللي كمل لينا شنو غادي لو طابلو دو فارياسيون شنو تقول لي ملي غتوصل لهاد لو بوين 0.3 ها هو شنو غادي يوقع؟ غادي تهبط غادي تعاود تهبط. داكوغ. يلا هاجر. وي هاجر. Oui, monsieur, غادي نبداوها كونكاف ولا فالور ماكسيمال هي 3. دونك غادي تنزل. هي اكزاكتومون. ومن بعد من 1 غادي ننزلوها مازال حتى الموانزا وغتطلع كونفيرس. تري بيان. دابا هذا هو لا طونجونت. هاد لا طونجونت هادي هي اللي درتها انا. اذا ملي غادي تنزل غادي تكون طونجونت لا طونجونت هي اللي الفوق ها هي شتها. ومن بعد بحال غتخترقها اكزاكتومون باش دوز من الجهه الاخرى. فوالا داكشي علاش قلت لكم هاد لا طونجونت مهمه بزاف ترسم تتعاون هاد لا طونجونت. يلا نكمل معك بلاتي. انا جو تراس دونك باردون. راه لا كورب ما تتكونش دقيقه 100% ولكن خصنا نحاولوا ما امكن تيجي مع لونطرينمون. تنديروا هي لا لور وكنحاولوا يعني تيجي مع لونطرينمون. اذا ملي غيوصل لهنا غادي تبدل لا كونكافيتي اكزاكتومون كي قلتي ليا. وملي غتبدل لا كونكافيتي عرفتي علاش غادي تبدل لا كونكافيتي؟ Vous savez pourquoi هذا point d'inflexion. Pourquoi parce que الا ما كانش هذاك لو بوين دابا هي ضربات في هذا بحال شي كره تضربات مع شي حيط فاش غتضرب غادي تم نازله غادي تبقى غادي دون مانيير انفيني غادي تبقى هابطه. اذا غادي تهبط ما عمرها غادي توصل لهاد لو بوين. باش توصل لهاد لو بوين خصني ندير واحد الفيراج هنا في هاد 1 اذا ها هو انسويت غادي تضرب فيه حتى هو ياك. وغتطلع دون مانيير كومون اش قلنا في هاد بلوس لانفيني هنا. وي ولكن هنا شنو هي لا لور ديالها في هاد الفوازيناج دو بلوس لانفيني؟ برانش بارابوليك. تري بيان. دونك في بلوس لانفيني لي برانش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس او ايغريك ياك. وي او فوازيناج دو بلوس لانفيني. اذا بينا ندير شوفي ياك درنا في موال لانفيني هادو بينا نديروا التكميله ديال بحال التكميله بارابول بتكون اما هكا اما التكميله ديال هاد لتحت. التكميله ديال هاد لتحت تتكون هكا
dirigés vers Oui, بحال رسمنا جوج لي بارابول وهرسناهم وفرقناهم. oui. شتيهم واحد بارابول ديريجي فيغ لو هو بارابول ديريجي فيغ لو با. راه هاد الشيء اللي ما التلاميذ ما كينظموش الخدمه ديالتهم العام الجاي تلقى مشكل. دونك كي ماشي غيكون هادو درناهم في الحصة الأولى. ياك اييه اه دونك غيكون اما الفوق اما التحت شكون فيهم غادي يكون الفوق. الفوق هذا اذا غادي يطلع دون مانيير حتى هو بارابوليك. انا عندي هنا دونك تيدوز ابوبري من 2.5 تقريبا دونك غادي يطلع دون مانيير بارابوليك هكا بحال شي وي بارابول بحال شي طرف ديال بارابول. لاكس ديالو هو هذا لاكس ديزوردوني يعني المسافه ما حدو غادي هو كيبعد هذه المسافه هذه كتكبر بينه وبين لاكس ديزوردوني. اذا اتونسيون لا برونش بارابوليك ما نديرلهاش هكا ولا ندير لها بحال هكا بانه يرجع نو. لا برونش بارابوليك غادي هكاك تتبقى غادي لا ديستونس مع لاكس كتكبر كتبعد. كتكبر اي كتبعد. اي فوالا احنا رسمنا دونك لا كورب. ملي كنسالي لا كورب كنسمي لا كورب ديالي دونك كندير سي سي اف. فوالا. اذا كلشي كاين في الوطني. عرفتي اش كيديروا في الوطني كيقسموا النقطه ديال لا كورب تيقسموها تيديروا مثلا تيقول لك لي طونجونت عليهم 0 مثلا 0.25. لي برونش بارابوليك اللي هما جزء من المنحنى كيكون عليهم حتى هما مثلا 0.5. لي بوين دانفليكسيون حتى هو 0 وكتكمل ديك النقطه توتال اللي عندك مثلا 1.5 ولا ولا 2 بوين ولا ما عرفت شنو تيكون عنده تقريبا كلها تيفرقوها. تبع نورمالمون لا كورب راه يعني الخلاصه ديال الدراسه ديالك في الاخير. ميرسي شكرا هاجر ميرسي بوكو. شكرا مسيو. ميرسي. اذا نتاكدوا من الجواب. غادي نمشي للجوجيبرا وغادي نوطي هاد لا فونكسيون هادي باردون هذا واحد لو ترافاي بقى من قبيله. فوالا اذا غنسمي لا فونكسيون هي f de x donc x au cube moins 3x au carré plus 3 plus 3. Voilà, très bien. Donc il a dit هنا بغيت نشوف دوك لي بوين دونك هنا غادي يبان لي بوين دانترسيكسيون. الو بوين دانترسيكسيون غادي ندير هذا البوين هو اذا تقريبا 0.88 تما فين كيتقاطع بوين دانترسيكسيون. غادي نجي حتى لهنا 2, ماشي 5 ولكن 53. دونك العام الجاي ان شاء الله هذا لو بوين هذا ما غاديش يعطيكم بالضبط غيقول لك بروفي كو مثلا راه il va exister واحد لو بوين دانترسيكسيون اونتر مثلا موان 1 اي وانتم كدوزوا مقبول انك دوزوا المهم ابروكسيماتيفمون بين موان 1 مثلا و 0.5 ولا 0.8 لاني بروشين داكور. فوالا اذا واش هي هذيك لا كورب ديالنا غادي باردون je vais partager avec vous l'écran ديالنا باش نشوف. وي شوف نقارنوا. المهم حنا بيان سور اون ني با دي لوجيسيال ولا دي بروغرام ولكن راه كوميم راه درنا لا لور ديالو حاولنا جبنا فوالا تقريبا هي هذيك مزيان. دونك 3 كوثر عندنا شي سؤال كوثر معجوجه tu as une question. وي واش واضح الطريقه اللي درنا بها est-ce que c'est clair s'il vous plaît. est-ce que c'est clair. C'est bon. Alors on passe, si vous voulez qu'on passe à une deuxième fonction, à la deuxième fonction, yallah bdito, khawla, khawla yallah jat. Tu vas trouver donc l'enregistrement, ولكن الأحسن أنكم تحضروا بكري. Yalla. Donc maintenant, on passe à une autre fonction. On passe à une fonction qui fait le centre de symétrie. C'est une fonction linéaire rationnelle, d'accord. Deuxième fonction, donc on va faire deuxième fonction. Et il y a f de x égale x moins 1 plus 1 sur x plus 2. D'accord. Donc, premièrement, le domaine de définition. Il y a le domaine de définition.
Le domaine de définition, donc le problème, أنا غادي نجاوب على هذا السؤال لأن سهل. Le domaine عندنا problème ديال المقام, donc dénominateur. Donc c'est x appartenant à R tel que x plus 2 différent de 0. D'accord? Donc ça veut dire que c'est qu'on R, donc x différent de moins 2. Il y a R privé de moins 2, il y a moins l'infini tel moins 2 ouvert, union moins 2 plus l'infini. مهم هذا التحويل إلى مجالات des intervalles pour savoir les limites importantes اللي غيكونوا عندنا. Voilà. السؤال الجاي montrer que يعني دابا يمكن لي هذا لو دومين نقص الخدمه. montrer que oméga, le point oméga de coordonnées moins 2, moins 3 est un centre de symétrie et d'un centre de symétrie هو مركز تماثل donc de la courbe CF. يعني من بعد ممكن نخدمها على la moitié ديال هذا le domaine. La moitié, donc, soit la moitié positive, soit la moitié négative. Donc, غادي نعاود نقاد هنا moins 2 et moins 3. يلا réponse. شكون اللي يجاوب لينا على هذا السؤال؟ levez la main s'il vous plaît. ما خليت فين عيطت عليك. وسي là. C'est pas grave, c'est pas grave. يلا. Oui ملك. غنحسبوا f2a moins x. قبل خصنا نقولوا بعدا بحال لا باريتي. ما تنسبقوش تنقولوا لو دومين اي سيميتريك بارابور هاد المره. symétrique. بارابور. الو. Par rapport l'axe de symétrie. لا ماشي اكس هذا دونك Le هذا centre. بوان سونتر. اذا ولكن لو دومين غيكون متماثل بالنسبه للنومبر. شنو هو لو نومبر اللي غيكون متماثل بالنسبه ليه؟ راه باين moins 2 راه هو l'abscisse ديال هاد اوميغا نيت. Oui. D'accord? Donc la phrase غادي نقولوا on a d'abord le domaine de définition est symétrique par rapport à moins 2. ياك واخا moins 2 ما كتنتميش ليه. المهم الا حطينا صبعنا على moins 2 غنلقاو قد داكشي اللي هنا قد داكشي اللي اغوش ادغوات ديال moins 2. هذا هو المعنى ديال سيميتري. ensuite يلا دابا عاد وصلنا داكشي اللي قلتي لي quel que soit x في لو دومين اش نحسبوا f2 moins x. حسن. اذا فكريني بالعلاقه. شنو خصني نبين هذه العلاقه؟ هي نبينها ايش؟ اش كتساوي؟ متر اللي عطاتنا 2b moins f de x راه سي ان سونتر دو مزيان. سيميتري. حسن. اذا عقلوا عليها كي قلت لكم انتم سهله. هي فرقوا هاد اف على ا وعلى اكس. صافي. انت تعطينا 2 اف دو ا راه هي بي و موان اف دو اكس. نون. صافي ان نومبر. باش هذه سي اون ميثود باش نعقلوا بور ميموريزي ديك لا ريلاسيون. يلا نحسبوها مالك. سي كوا ا بعدا؟ اشنو هو ا شنو هو بي؟ ا هو هذا هو موان 2 et b c'est moins 3. moins 2 moins 3. يلا نحسبوا كل واحد في جهه. يلا على حده. وي. شنو هو اف دو ا موان اكس؟ حسبي عليها. هي 2x هي moins اف 2. لا تسمح لي. هي اف بعدا ديال نعوضوا. هي اف دو موان 4 2 moins 4 موان اكس. moins x. تري بيان. دونك نجيو هنا نعوضوا هنا فيما كانت اكس نعوضها بهذا. دونك هي موان 4 موان اكس 4 moins x بلس moins 1 1. موان 1 باردون موان 1. ياك فهمتوا واش درنا؟ وتبعوا معنا مزيان بوغ لي زوتر. هنا اف ديال هذا كامل. اذا هذا كامل غنحطوا بلاصه اكس. غنرومبلاسي بلاصه اكس بلس 1 سور هذا كامل ها هو بلس 2 moins 4 moins x plus 2. بلس 2. يلا نحسبوا هذه شحال تعطينا. هي موان 5 moins 5x plus بلاتي موان 5 موان اكس moins 5 moins x بلس 1 سور plus 1 sur moins 2 moins x. تري بيان. موان 2 موان اكس. صافي. نخليو هذه نخليوها ونحسبوا لوطر. نشوفوا واش بيعطينا. يلا دونك هادشي تيبغي الصبر ماشي مشكل. دونك اف دو اكس ايكال اكس موان 1 بلس 1 سور اكس بلس 2.
يلا دابا نحسبوا دو بي موان اف دو اكس ياك بنتي. Oui. بي هي موان 3 و ا Et هي moins موان 3. 2. اذا موان 6 بتكون هي موان 6. Moins 6. مهم. Moins x moins 1. بلاتي موان اف دو اكس بلاتي مشيو بشويه بشويه هي موان 6. هاد لو موان اف دو اذا موان غندخلوا على هادشي كامل موان Oui. 6 Moins x موان اكس بلس بتقلب الاشاره plus ديال هذا 1. اها Oui. موان 1 Moins 1 sur sur x x بلس 2 plus 2. اللي هي هاد موان 6 مع 1 هي موان 5. Moins 5. Très bien. Moins 1 sur x De plus 2. même. Très bien. Donc là, c'est un centre. اذا بلاتي غندور على هذه وعقلوا عليها. قيدوها عندكم باش ندور لهذيك الصفحه الاخرى. موان اكس موان هذا ها انتم لاحظوا اشنو هاد هنا يمكن لي نعمل بموان لتحت هاد لو موان هذا ونجيبوه هنا Ah ياك oui. ياك بلاتي 1. نقدر Il y a نجيبوه. moins 1 là, 2 plus x. تري بيان هنا بنرد بلوس دونك راه هي هادي اللي غادي تبان اكزاكتومون غتبان عندكم هنايا فوالا. دونك غادي نسمي هادي 2 ونسمي هاديك 1 voilà وغادي نقولوا de 1 et 2 on constate donc c'est un point de symétrie. Oui. Ça va, c'est clair? Donc donc voilà donc ce qu'il fallait démontrer. يلا باش ما نكثرش شويه الهضره بزاف. شكرا ملاك ميرسي بوكو بنتي. ماشي يلا alors شكون اللي يقول لي qu'est-ce qu'on peut déduire من هاد l'étude اللي درنا دابا هاد لو سونتر دو سيميتري qu'est-ce qu'on peut déduire يلا شكون اللي عنده الجواب اش ممكن نستنتج دابا شنو الحاجه اللي غادي تعطي هاد المساله ديال لو سونتر دو سيميتري par rapport je parle de par rapport le domaine فدوى oui فدوى جدي bonsoir. Monsieur, je pense que bonsoir. Monsieur, je pense que ملي حسبنا في واحد l'intervalle donc راه le symétrie ديال داك l'intervalle ça va يكون فيه la même chose. Oui, et donc qu'est-ce qu'on peut faire يلا je donne aussi la parole à Hajar Nit. Oui, vas-y Hajar et Fdoua, vous avez la parole. Allô? وي مسيو قلت غير بلي كنت بغيت بلي لا كورب اللي غادي نرسمو غتكون سيمتريك بارابور الاوميغا. Et donc il suffit de quoi? Il suffit de l'étudier sur quoi maintenant? Est-ce qu'on doit l'étudier le ناخدو domaine كامل؟ Non, غير لا بلاتي. نقدروا ناخدو غير النص. حسن اللي هو مثلا ماشي البوزيتيف النص اللي اما موان 2 بلس فيني لانفيني ولا ولا موان موان لانفيني. لانفيني موان 2. Très bien, très bien. حيت غيكون سيمتريك لا ميم شوز. Oui, Shaima, Oui, mettre tu es la d'accord? même réponse. Très bien. Donc دابا في la suite عرفتي شنو غادي نقولوا هذا لو دومين هذا غنقولوا ليه لو دومين ديتود. هذا هو لو دومين ديتود هو لو دومين اللي Ah oui. اللي il suffit d'étudier la fonction elle. Ça fait يلا on continue. Donc غادي نقولوا donc لو دومين ديتود راه اتونسيون راه كيما اختارينا موان 2 بلس انفيني راه quelqu'un d'autre peut choisir moins l'infini moins 2 راه il a le droit ما عندناش مشكل. Donc le domaine d'étude راه peut varier يقدر يتبدل اما يكون هذا ولا يمكن الاخر. يلا on passe à une autre donc étape في l'étude. Donc قيدوا عفاكم هذا الشيء قيدوا بان اوميغا centre de symétrie voilà et chaque fois je vais retourner راه هاد لا ريبونس هذه اللي كندير دابا راه بنسوفغارديها بي دي اف وغادي نصيفطها لكم بي دي اف صافي ان شاء الله. يلا en plus de la vidéo bien sûr. اذا maintenant l'étude ديال les variations. Donc on doit calculer les variations. Alors bien sûr f alors f de x est égal x moins 1 plus 1 sur x plus 2. Alors je voulais vous dire pourquoi cette fonction est dérivable. Est dérivable sur les deux intervalles. Sur l'intervalle, le domaine ou moins l'infini plus l'infini, moins 2 plus l'infini. Pourquoi? l'achat de la fonction a dit est dérivable sur le domaine. يعني بلا ما نحسب لي ليميت ديال اي بوين راه دائما غنلقى اون ليميت فيني ديال داك لو تو ليميت ديال x envers a f de x moins 1. Alors vous savez pourquoi?
Alors, on a deux possibilités, ou bien deux justifications possibles. Soit on dit que la fonction est la somme. Donc, c'est une somme d'une fonction polynomiale et d'une fonction liée rationnelle. D'accord? Donc, fonction polynomiale plus rationnelle, donc elle dit dérivable ou elle dit dérivable, la somme d'Iran, qu'elle compte dérivable. Elle dit, donc, première justification. La deuxième justification, c'est que la fonction bra, on peut dire que c'est une fonction rationnelle. علاش لان الا وحدنا لهم المقام غنلقى بولينوم على بولينوم راه غتلقاو الفوق بولينوم على بولينوم دونك il est dérivable صافي دونك هذه هي لا جوستيفيكاسيون علاش غتكون ديريفابل alors quel que soit x appartenant à moins 2 plus infini attention حنا خدامين في la moitié f prime يلا شي واحد je vous laisse le soin باش 1 minute pas plus يلا شكون يعطينا دونك يدير لينا الديريفي ونشوفوا لو دومين ونشوفوا باردون لي فارياسيون يلا quelqu'un vite يلا يسرى وي نشوفوا يسرى بلاتي open board وي فوالا كوثر المهجوجة نشوفوا كوثر وي فازي كوثر وي مسيو غنديرو اكس بلس 1 غنديرو لها بريم هي شحال اكس موان 1 اكس موان 1 غنديرو لها بريم هي شحال اللي هي هي 1 1 très bien ou l'autre لوطخ غنديرو ليها لوطخ غنديرو ليها هي اكس بلس 2 بلاتي شوفي هذه بلا ما ندير ملي كيكون عندي 1 سور شي حاجه بلا ما ندير ديك يو سور في غندير 1 سور نو يو غنديرو وي عرفت هي اش اللي هي اكس بلس 2 هي موان هي يو بريم على يو او كاري ياك وي يلا فاز اللي هي موان moins 1 sur x plus 2 au carré. Très bien. حتى إلا درنا هاد U هي هادي إلا درنا لها بريم هي 1 Oui. sur x plus 2 le tout au carré. Au carré. Très bien. Ensuite, qu'est-ce qu'on doit faire خاصنا هاد الشيء نفاكتوريزيو ما نخليوش هكا باش نفاكتوريزيو خاصنا نوحدوا المقام باش يتفاكتوريزا لان ما معنى تفاكتوريزا لان هذا عباره عن ديفيرونس ديفيرونس راه سي اون سوم دونك ما خصهاش تبقى لينا هاد موان دونك غادي نوحد المقام يلا اذا نديرو x plus 2 le tout au carré والفوق x plus 2 au carré moins 1. Très bien. Alors, est-ce que tu peux factoriser هادي directement بلا ما ندوزو دلتا ولا تعطيني شي استيس باش نفاكتوريزي هادي نقدروا باش كتفكرك هادي شيماء وي شيماء C'est remarquable. Oui, identité marquable. C'est-à-dire il y a 1 au carré. A au carré moins B au carré. Très bien. Et il y a Donc il y a A au carré. راه تقدروا تنشروا وديروا دلتا باش تعملوا ولكن انا بغيت نعمل ديريكت. Oui. Il y a x plus 2 moins 1 اللي هي x plus 1. Il y a ensuite fois facteur x plus 2 plus 1 اللي هي x plus 3. حسن جدا. plus 3 sur x plus 2 au carré. وهذا ما ننشروش. سي ميو نخليوها. خليوها هكاك حسن جدا. كملي معايا بلاتي. بلس 3 x plus 2 au carré. دونك في نظرك في ليتود ديال الوغ نكتبوا هنا دو اف بريم دو اكس هي هادي. في نظرك في ليتود ديال لو سين شنو هما لي فاكتور اللي مهمين عندي هنا اللي كيأثروا؟ مسيو غير الفوق. البسط. الفوق كوثر وي في البسط حسن. وي حيتاش ديجا المقام راه بوزيتيف او كاري عندنا. لو كاري. وي فوالا. اذا غادي نقولوا خصنا نقولوا اون فراز. غادي نقولوا on a quel que soit x appartenant à moins 2 le plus l'infini نقولوا بان x plus 2 au carré est positif. Donc le signe très bien. Donc le signe de f prime dépend de très bien. Dépend du signe de x du signe du produit
du de produit, oui. x plus 1 facteur x plus De 3. X plus 3, oui. حسن جدا. يلا نديروا le tableau de variation. مزيان. هاد الفراز مهمة خاصها تسبق دائما لو tableau de variation. D'accord. باش نقولوا شنو درنا ضروري. افون عاد. باش نعللوا علاش حنا خلينا هذوك. دونك هذا البرودوي هذا البرودوي الى نشرناه غادي يعطينا ايدونتيتي، غادي يعطينا بولينوم دو دوزيام دوغري ياك. وي. دونك با لا بين باش نفكك ندير كل وحده بوحده، نقدر نجمعهم بجوجهم في واحد اللين في خانه واحده. وي. واش فهمتي اش قلت لك؟ وي ماتر زعما بلا ما نديرو كل مومبر بوحدو. هاد لا فاكتوريزاسيون عاونتني باش نلقى لي غاسين. دونك لي غاسين غيكونوا هما موان 3 وموان زان. موان زان فين غيتانيولاو؟ في لي دو في داك لو برودوي. نحلوا هذه ايكالا زيرو بتعطينا سوا هذه زيرو سوا هذه زيرو. هذيك وي صافي. راه في الوساخ ديالنا وحنا راه عرفنا هادو كيتسموا لي غاسين. حنا كنحاولوا ما امكن ديك ديال تنقصوا الخدمه بها، ما تنحاولوا كاع الا استغنينا عليها من الاحسن. فهمتي؟ من الاحسن بلا ما نديرو دوك لي زيتاب كاملين ديال لان كتكثر علينا الخدمه بزاف. وي. فوالا. دونك هذه راه هي اف، هذا لو سين ديال بحال درنا اف بريم هنايا. وي. دونك نديرو اف دو اكس. داكور. لا باردون. دونك غادي ندير هنايا بلاتي، غادي ندير ضروري ندير اف بريم، ضروري غادي ندير اف بريم. فوز الي فوار بوغ مونطري زعما حيت تما هي البسط اللي درنا ما لان عندنا مشكل في موان 2. داكور. يلا دونك هنا اف بريم دو اكس لان تما درناها البسط. حسن جدا. فوالا سي بون. يلا نهبطوا هادو، غادي نهبطوا حتى لهنا. ولكن عندنا واحد المشكل في موان 2. اذا غادي نهبطوا واحد لاباغ حتى لتحت، جوج لي باغ. باردون. هنا جو بو با لي ما كايناش لا باغ في اف بريم. في اف بريم كاينه في اف بريم وفي اف. وي. يعني الا رجعنا شوف واش لو دومين دو ديفينيسيون ديالهم تيكون لو ميم؟ ماشي لو ميم، ماشي ديما، ولكن لو دومين ديال اف بريم اي انكلو في لو دومين دو ديفينيسيون دو اف. فوالا وي. يعني اف من الاول ما معرفاش في موان 2، دونك حتى اف بريم ما معرفاش اف بريم. هي زعما قلت لك ماتر في هذا لو كا هذا جا لو ميم دومين دو ديفينيسيون. اكزاكتومون لو ميم. حسن. راه قلنا في الاول، حيت قلنا il est dérivable sur chaque intervalle في لو دومين. وي. دونك دي اف بريم هي دي اف في هذه الحاله. حسن جدا. اذا نكملوا. هذا il s'annule هنايا، il s'annule ici، il s'annule ici. en dehors des racines غيكون عندنا راه نسيت ويلي انا غادي بلاتي. علاش انا خصني نحيد هاد لاباغ هنا؟ حتى هذه ما فيهاش مشكل. ما فيهش مشكل في موان 2، ما فيهش مشكل. دونك اون دوا ميتر موان 2. اذا هنا غيكون اش غيكون هنا نيجاتيف بوزيتيف وي. دونك هذه بيأثر عليها بيكون بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف و 0 0. راه اف بريم بحال هذه ولكن في لو سين، ولكن هي الفرق انه في موان 2 ما معرفاش اف بريم. ما معرفاش. وي. حتى هذا قسمناه على اكس بلس 2 او كاري. دونك غادي تانولا في موان 2، غيكون عندنا مشكل في موان 2. وي. داكور. يلا ندوزو نديرو لي فارياسيون. شنو غنكون تما تكون كرواسونت حتى لموان 3 و ديكرواسونت من موان 3 لموان 2. اييه. و décroissante moins 2 moins 1 ou croissante moins 1 plus l'infini. Très bien. Voilà. Moins décroissante, on a donc décroissante, on a croissante. Très bien. واحد المسألة راه n'oublions pas بأن la fonction هذه est symétrique par rapport à moins 2. عقلت على la fonction impair كتكون garde les mêmes variations. Oui. راه غادي تشبه لها. هي ماشي سيميتريك بارابور ا او لوريجين هذه المره. هي بارابور ان بوان نوتر بوان. حسن جدا. وهاد لي زيماج فوز الي فوار غيكونوا لي ميم هنايا بلاتي نشوف. اون فا فوار غيكونوا غيكونوا متقابلين. خاصة لا نشوفوا نتاكدوا غنديروا لي زيماج. دونك غادي خصني نعوض اف دو اكس ايكال اكس موان 1. Alors je vais vous donner les images directement. Je vais vous donner, باش ما نتعطلوش, dépend du signe 2. Voilà. هنا moins 1, l'image, si vous calculez l'image, il y a moins 1. Ou l'image de moins 3, بتكون هي moins 5.
دونك داكوغ ماشي لا ماشي سيميتريك ولكن المهم لا فونكسيون في الاخر لا كورب غادي تكون سيميتريك بارابور symétrique par rapport au moins 2. بارابور موان دو اكزاكتومون Oui. يلا و دونك Les limites les deux bornes. لي دو بورن اذا خصنا نحسبوهم Ah, on doit les calculer انا ما غاديش نعطيهم لكم دونك يلا باش نتوما تحسبوهم ليا x moins 1 plus 1 sur x plus 2 يلا limite fois l'infini de f de x. Je pense que c'est simple, les limites. On peut prendre moins l'infini. moins l'infini, وهذا فين غيمشي؟ 0. l'infini, وهذا غيمشي 0. 1 Oui. sur moins l'infini. Ah, donc moins l'infini. C'est moins l'infini. Très bien. Oui. Plus l'infini? Du même. De même. Plus Très bien. l'infini. Ah, ouais. d'accord. Donc, limite, quand x tend vers plus l'infini de f de x, bah, il y a plus l'infini. Plus l'infini. Donc, on a un doute, il peut y soit branche parabolique, soit asymptote oblique. Asymptote, oui. Oblique. في هذه الحالة بالضبط. Oui. C'est bon, très bien. بلاتي نرجعوا لهنا. Donc, c'est moins l'infini, on a plus l'infini. Plus l'infini. Ah, نسينا les limites بعدا في moins 2, moins 2 moins et moins 2 plus. هنا Maître, ما كايناش في زعما نديروا لها ليماج. لا ما كايناش ليماج لانني با ديفيني نديرو ليميت نديرو ليميت داكور ليميت في بلاتي هي 2 خاصنا ليميت في 2 باردون موان 2 بلس و 2 موان 2 بلس و موان 2 موان موان 2 موان يا شحال الى عوضنا هنا شحال تعطينا موان 2 بلس تكون 1 سور 0 1 sur 0 plus نعم non laissez سيب شويه عليكم شويه عليك يلا prends ton temps. Oui, maître, je pense 0 plus. Oui. Si on x plus 2, x s'annule au moins 2. Ou plus moins. Donc, le signe, le tableau de signe. هذا غيعطينا واحد لو نومبر موان 2 غيعطينا موان 3 الى عوضنا موان 2. Oui. 2 موان 1 هي موان 3. وهذا غادي يمشي المهم بلس انفيني بلس انفيني حتى هذا غيكون غيعطينا هاد لا فورم هادي 1 sur 0 plus. Oui. D'accord, donc هادي بلس l'infini, pardon. Oui. Donc هادي كامله غتمشي بلس انفيني. Donc c'est infini. plus l'infini. ونقدروا نقولوا كار ليميت ديال x moins 1 هي ديك moins 3 moins 3 l'infini et moins 2. 1. Oui. Au limite de 1 sur x plus 2. X plus 2 c'est plus l'infini. Plus l'infini. Oui. Voilà, x tend vers moins 2 plus. Bref, la justification, ça fait? Oui. Oui. Yalla, ou fait moins 2 moins? Moins l'infini. Moins l'infini. Moins 2 oui. moins. ديال f de x بتكون هي moins l'infini. علاش؟ لأن أنا نيت بيبقى هذا نيت لابس ليماج ولكن هذه بتمشي ل 1 moins l'infini. 0 moins اللي هي 0 moins. moins l'infini. إذا عقلي في moins 2 plus باش نرجع نكمل هنا لو تابلو. moins 2 plus إذا plus l'infini. وهنا moins l'infini. Voilà. Maître, avec واحد la question. Oui. S'il vous plaît, c'est obligatoire نديرو les limites. مثلا إلا كان عندنا. سي اوبليغاتوار وهما اصلا في حنا في هاد ليتود بحال قلتي شويه في الحقيقه تنسبقوا حنا الديريفي ما خصناش نسبقوا الديريفي هي الاولى في الترتيب خاصنا هي نلقاو لو دومين ديتود ولا لو دومين دي ديفينيسيون خاصنا مباشره نحسبوا لي ليميت عاد ندوزو لو دومين عاد ندوزو لي فارياسيون نورمالمون صافي داكور باش ما نبقاوش باش ما نبقاوش نديروا دابا لا صافي Oui. C'est bon. شوفوا هاجر merci شيماء merci beaucoup. Je vous en prie maître. Merci. Oui شيماء. Oui هاجر. مسيو بحال هكا الا كنا في ليكزارسيس ولا ليكزامان هاد لي ليميت باش كنلقاو لي بورن نكتبوهم كيفاش؟ لا راه كيتطلبوا منك كيتطلبوا ليك مورا لو دومين كيتطلب لك لي ليميت تيقول لك كالكولي لي ليميت عاد ديري لي فارياسيون شوفي راه ما كيخليوكش منك لراسك مع لا فونكسيون دير انت لي زيتاب كما بغيتي لا راه هما كيمشيو